السلام عليكم، والله يسعد اوقاتكم ويسعد ايامكم ان شاء الله. اليوم عندنا الفيديو خفيف وسريع، بدنا نعمل سلطة باذنجان او مقبلات باذنجان، كيف ما بدكم تسموها سموها، المهم هي بالنهاية فيها باذنجان، والناس اللي بتحب الباذنجان تعالوا لعندي واعملوا هالاكلة، كتير ظريفة وبتعجبكم وإن شاء الله ما بتندموا عليها، وكتير لذيذة. بدنا باذنجان نقشره هيك بهي الطريقة، وبدنا نقطعه بهي الطريقة. فيديو كتير ظريف وخفيف، وبدنا نفرمه بهي الطريقة، شايفين؟ نفس هي الطريقة إن شاء الله. هلا هيك قطعناه مثل ما بقولوا، جهزنا هاي الكمية عندي كلها. بدي عندي زيت وفير يكون يعني حامي، بنزل الباذنجان على الزيت وبنخليه يطلع بهذا اللون مستوي، وبنحطه على ورق مطبخ او ورق مناديل، يعني بنحطه على صحن كبير وبنفرده عليه مشان يروح الزيت. هلا هون انا اسف والله ما طلع عندي الفيديو، نسيت او ما انتبهت. انا فرمت هون فليفله خضراء، وفرمت خيار، وفرمت بندوره او طماطم خضراء، وحطيت الباذنجان بقلب الزبديه ونزلت الخضروات هدول عليهم. هذا الباذنجان من تحت، الفليفله ممكن تحطوا فليفله ملونه، اي نوع فليفله ممكن تديروا عليها، او بابريكا. وعندي انا فارم بصل جناحات، عندي هون معلقه صغيره فلفل، وهون معلقه صغيره توم، بتحبوا التوم بودره، بتحبوا ما تحطوا ما في مشكله. ولا تنسوا الملح. وبدي دبس رمان. حبايبي هاي الاكله بنحط عليها كمان كاتشب، انا ما حطيت. وهيك الأكلة جاهزة إن شاء الله، وربي يحفظكم. وبتمنى الفيديو لو عجبكم لا تنسوني من الاشتراك بالقناة والضغط على زر الجرس والإعجاب. وبتمنى لكم حياة سعيدة ورمضان كريم علينا وعليكم، وربي يحفظكم ويكرمكم إن شاء الله. وهلا بقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.